كنبغي الرياضه، ولو كان تبعت الكره وكان راني انا هو المدرب ديال المنتخب الوطني. كنتي كتلعب الكره فاش؟ ماشي، واحد المرة في 65 ضربت الكره ملعب الحسن الثاني، مشات لدابا مازال كيتسناوها ترجع. اللي كيعطوني ضربه جزاء ما كنوقفش قبالة الحارس، كنعطيه بالظهر وكنضرب الكره تمشي للمرمى ديالي، كتضرب في البرة وترجع وكتدخل. ملي تكون كتسالى في الشارع وشفتي جوج البنات كيدابزوا ولا في السوق ولا فين ما، بلا ما تسولهم مالكم ياك لاباس اش واقع، عرف باللي كيدابزوا على عبد الحق الزروالي. هاد اللي جالس حداك كانوا العيالات فاس كيجيو للدار يدقوا، ملي كتكون شي مرا حامله كتجي للدار تدق باش تدخل تشوف فيا، كيجيبوا السكر وداك الشيء، تشوف فيا وتبقى تدوز على كرشها كما الله تجيب بحالي. غريبة، شنو جات، شنو وجه الغرابة فيها؟ خذني على قد عقلي وشرح لي راني شوية ما بقيتش كنفهمك. انت بعدا عندك شي عقل باش رفيق كيحل البلاكار اللي لقاه كيلبسها وكيجي عندنا ما سوقوش. هو غير رفيق. ماذا عبد الحق الزوال. ها؟ Bien sûr. مولاي سيدي عبد الحق.